السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لور دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نشوفوا فين وصلنا في آخر صفحة. وصلنا في الصفحة نبداو دابا حاليا بالصفحة 30 اللي هي كيهضر على هاد البروجي ديال في ديفير، الدوسيي ديال في ديفير. ماش نخرجوا لكم، انا غادي نشرح لكم نتوما تكملوا المراحل في الدار، حيت بحال هاد التمارين كيعتمدوا عليكم نتوما، كيسموا هذوك التمارين ديال البحث، يعني باش كتشوف انت واش فهمتي شي حاجه، واش كتعرف تقلب ولا لا. دونك اذا نبداو على ورقه الله، نشرح لكم الخطوات بحال ديما. قال لكم دوسيي سور ان في ديفير، واحد الملف حول الفي ديفير، وديجا شرحنا شنو الفي ديفير وقلنا عطينا الديفينيسيون ديالو، دونك ما عادش نهضروا في هادشي دابا. يعني بخلاصة أو بعجالة في ديفير هما الأحداث والوقائع الحقيقية. يعني كيف تنقولك بحال ديما، كسيدة، موت، اختفاء، اختطاف، شي حاجة تفرقعات كيسماو أحداث حقيقية. اوكي ندوزو لهنا، قالك بروجي ان. au cours de ce projet chaque groupe، يعني كل جروب في القسم، يعني مثلا الأستاذ غادي يشد واحد الجروبات من القسم ديالكم، مثلا جروب فيه خمسة الناس، ستة ولا أربعة الدراري بحال هكا، ولا بنات على حسب، وغادي غادي يقسمهم لجروبات. قال لكم هنا ديكوفريغ لا بريس فرانكوفون دي ماروك، يعني نشرح لكم مراحل اللي هي اكتشاف الصحافة الفرنسية المغربية. créer un dossier autour d'un fait divers de son choix، يعني créer un dossier. إذا créer un dossier autour d'un fait divers de son choix، إنجاز ملف حول الأحداث والوقائع الحقيقية من اختيارك. أنت تصيب على شي دوسي كيف ما بغا يكون، ولا شي حاجة أنت اللي غادي تصيبو، يعني شنو وقع ولا شنو طرا ولا شنو جرى، يعني باختصار. هنا لي غوسورس كو فوزافي اتيليزي، الموارد التي تستعملوها، بحالش مثلا دي جورنو اي ماغازين بابي او اون لين، اما على شكل جرائد او مجلات او اوراق. هنا ان لوجيسيال دو تريتمون دو تكست فاكولتاتيف، يعني واحد البرنامج لمعالجة النصوص او الكلمات، ماشي معالجة كتعالج، ولكن بحال كتكتب في البيسي، يعني فاش كتكتب في البيسي كتسمى كدير تريتمون دو تكست، يعني كتشد النص كتكتبو في البيسي، بحال شي اللي بغا يقصدو هما مثلا. اوكي ها هما هادشي كنت دابا كنشرح لكم. Au cours de ce projet إنجاز يعني ملف حول الأحداث والوقائع الحقيقية من خلال الصحافة الفرنسية من المغرب، وخلق ملف حول حدث من اختيارك، والموارد التي سوف تستخدمها إما على شكل جرائد، مجلات، أوراق، أو برنامج لمعالجة الكلمات أو النصوص. يعني تنقرا لكم وكنشرح لكم. ندوزو هنا لي زيتاب دي بروج، مراحل هاد البروجي اللي غادي تصيبوه. شنو كاين فيه 4 مراحل. المرحلة الأولى étape 1 découvrir le fait divers، découvrir la presse francophone Maroc. يعني المرحلة الأولى على ايش كتهضر؟ إيطاب 1 المرحلة الأولى كتهضر على اكتشاف الأحداث أو اكتشاف صحافة فرنسية من المغرب، يعني هما الجرائد اللي تكونوا باللغة الفرنسية ولكن كيتباعوا في المغرب. يعني بمعنى اش، يعني الجرائد اللي كنهضروا على شي حاجه كتسمى فرانكوفو ماروكان، يعني مكتوبين باللغه الفرنسيه ولكن كيهضروا الاحداث ديالنا على الواقع. صافي داكشي تنقول فرنسيه مغربيه او فرنسيه من المغرب، يعني مخلطه فيها جوج الحوايج. المرحله الثانيه، تيقول لك فين هي؟ ها هي étudier l'évolution d'un fait divers dans le temps. يعني المرحلة الثانية وهي دراسة تطور الأحداث في الوقت. والمرحلة الثالثة اللي هي étudier la composition des faits divers، دونك دراسة أو درس تركيبة الأحداث، دراسة تركيبة الأحداث. المرحلة الثالثة كتركب الأحداث، كتدخل الأحداث شنو وقع وشنو جرى وشنو طرا إلى آخره. المرحلة الرابعة étape 4 préparer un dossier sur un fait divers، اللي كتبقى المرحلة الأخيرة واللي هي شنو، اللي هي تحضير ملف الأحداث. هنا قال لك étape 1 découvrir le fait divers، المرحلة الأولى اللي هي اكتشاف الحدث أو الأحداث الحقيقية. vous devez، شنو خصك هنا دابا شرح لنا مراحل، هنا نوريك كيفاش خدموهم.
vous devez خاصك يجب عليك أن chercher dans un dictionnaire la définition du fait divers et donner des exemples. خاصك تقلب في معجم يعني الشرح ديال أو تعريف الفي ديفير et donner des exemples وتعطي له أمثلة. ياك هادشي كاينة. قال لك aller chez un marchand de journaux يعني بلاتي نقول ورقة عشان قال لك اذهب عند بائع الجرائد وقم بوضع قائمة الصحف الناطقة الفرنسية بالمغرب. يعني تمشي عند اللي كيبيع الجرائد بحال تنقولوا حنا كيوسك مثلا وتشدوا هاد القائمة يعني بزاف ديال الجورنالات الجرائد اللي كيتباعوا عنده ياك تكتبوا مثلا بالفرنسية وكيهضروا الاحداث ديال المغرب. وكاين ديكوبي دون سي جورنو لي زارتيكل كي سون بور فو دي في ديفير وتقطع دوك الاحداث اللي في الجرائد اللي هما عباره عن احداث حقيقيه يعني قص وقطع مقالات من هذه الصحف تمثل لك حقائق مختلفه. trouver un fait divers sur internet et le lire avant la classe. اوجد الاحداث في الانترنت يعني تقلب لهم في الانترنت واقراها امام التلاميذ. بريزونتي ان في ديفير على التلفزيون تقدم هذا الحدث في التلفاز. هادو هما المراحل بلا ما يجي شي واحد يقول لي راه ما فهمش هكا راه كنشرح لكم راه هادشي اللي راه هذا محال شي استاذ داير هاد البروجيات قلب في يوتيوب ما كاين حتى شي واحد. انا الوحيد اللي كندير البروجي هذا العام السابق يعني شحال ما تيجي تقول لك في كومونتير انا راه ما كنفهمش وما كتفهمش ما كتبعش معايا من الاول اصاحبي. تبع معايا من الاول وشوف واش غتفهم ما غاديش تفهم صافي تبقى تعاود الفيديو حتى تفهم. حتى انا فاش كنبدا شي ورقه ما كنفهمش راه ما طيبتهاش بالقرايه 6 المرات 7 راه ما كنفهمش ونمشي نقلب على الاساسيات ونقلب في جوجل باش يلاه كنفهم شنو تيقول النص. فهمتوني؟ ماشي تقرا فيديو تصنت لي مره واحده وتقول لي راه ما فهمتش باش نكونوا واقعيين. هادشي اللي كاين هنا هو بالعربيه. المرحله الاولى ايطاب 1 اكتشاف الحدث. ابحث عن تعريف الحدث في معجم مع اعطاء امثله. اذا عند بائع الجرائد وقم بوضع قائمه الصحف الناطقه الفرنسيه المغرب. قص وقطع مجالات من هذه الصحف تمثل لك حقائق مختلفه. اوجد الاحداث والحاجه اللي نساعدكم فيها ديجا داير انا واحد لا ديفينيسيون واحد التعريف ديال في ديفير انا نجبدو لكم ديجا كتب عليه شحال هادي ها هو. Un fait divers est un récit réel raconté dans un journal. Elle raconte un fait bizarre dans un texte court. الفي ديفير هو واحد الحدث ولا وقائع حقيقيه اللي هو واحد الحكي ولا السرد حقيقي اللي كيتحكى وكيتعاود لينا في الجريده وكيعاود لينا على واحد الحدث اللي غريب في شكل ولكن كيتحكى في واحد النص قصير. ها هو ديفينيسيون. السؤال اللي عطاكم هنا ها هو التعريف اللي باغي ينقل ولا يكتبو. دابا ندوزو النصوص. دابا شرحت لكم اش كاين تما. ندوزو دابا النصوص نشوفو اول نص على اش كيهضر. كان لافالونج دو تين نافي اوكين فيكتيم. بحال ديما نحاول نقرا النص ونحاول نجاوب نشرح النص وندوزو لي كيسيون. هو بزاف ديال الناس التلاميذ تقول لي حاول تقرا بشويه وللاسف ما كنقدرش نقرا بشويه لان خصني نسربي وباش نحط غير الفيديو على الاقل الفيديو خصني ندير فيه واحد 5 الورق ولا 6 وما كتجي فين تلوحو على الفيديو ما كيتلاح لك على واحد 5 السوايع ولا 6 ولا 7 دونك كنضطر نزرب باش نحاول نسالي كلشي ويكون كلشي مخرج. المهم نحاول نقرا بشويه واخا ما مولفش. L'avalanche de Chin n'a fait aucune victime. Deux témoins avaient fait état dans un premier temps de nombreuses personnes emportées par l'avalanche dans cette station de Savoie. Une avalanche qui a traversé mardi 7 mars une piste de ski à Chigny. En Savoie n'a finalement fait aucune victime. A annoncé la station, des témoins avaient fait état dans un premier temps de nombreuses personnes emportées. Plusieurs skieurs ont été bousculés et pris en charge par le personnel de la station. Les secours ont immédiatement été déployés à la suite des opérations de recherche. Aucune victime n'est à déplorer, a précisé la station dans un communiqué. النص نقول لكم علاش كيهضر يعني بخلاصه او بعجاله. النص علاش كيهضر قال لك على انهيار جليدي التيني لم يخلف ضحايا. اعلنت المحطه في بيان صحفي بافاده الشهود بان انهيارا جليديا ياتينيا وقع يوم الثلاثاء 7 مارس
بمنحدر التزلج، فتدافع المتزلجون جراء هذا الانهيار الجليدي، فدعم هؤلاء المتزلجون من طرف موظفين المحطة، فبعد عملية البحث لم يخلف هذا الانهيار أي ضحية. هذا اش كيهضر النص، يعني كان الناس كيديروا الناس كيتزلجوا وجاو واحد الانهيار اللي دفع كلشي، والحمد لله ما وقعوا حتى شي ضحايا ولا حتى شي حاجه ما وقعت، حتى شي واحد ما تصاب. هذا هو النص الاول علاش كيهضر. ندوزو النص الثاني. Fedoua, motard de la police marocaine. À 26 ans, Fedoua est une motarde de la police marocaine, en poste à Casablanca. Elle a pour rôle de fluidifier le trafic dans la ville et bien sûr de sanctionner ceux qui ne respectent pas le code de la route. Fedoua était destiné à devenir motarde de la police. Un papa gendarme lui a très tôt donné le goût de la moto et de l'uniforme, et c'est tout naturellement qu'après avoir fini son cursus universitaire, elle se présente au concours de police qu'elle réussit. Elle fait partie aujourd'hui des motards de la police marocaine, les premières ayant été promues il y a seulement 3 mois. Donc نص اش كيهضر، قال لك فدوى سائقة الدراجة، يعني فدوى بحال يعني واحد الشرطية مغربية. في سنة 26 فدوى أصبحت شرطية مغربية بالدار البيضاء، كانت تقوم بتنظيم حركة المرور بالمدينة وتعاقب ما لم يحترم قانون السير. كانت فدوى تحب هذه المهنة منذ صغرها، لأن أبيها كان يعمل بالدرك الملكي أي الجندارم، ولأنها كانت تعشق دراجة الشرطة وكذلك البدلة. وبعد انتهاء من الدراسة الجامعية التحقت بميدان الشرطة، وعند التخرج تلقت تكوينا نظريا وميدانيا، وهكذا أصبحت مطارد لابوليس، يعني شرطية مغربية. هذا هو النص علاش كيهضر. هنا قال لكم un fabuleux trésor romain découvre en Suisse. Un maraîcher du Yukon a découvert enterré dans son verger près de 4000 pièces datant au IIIe siècle. Les inscriptions qu'elles portent sont encore bien lisibles. Un maraîcher du Yukon a fait une découverte archéologique de taille. Dans son verger de cerisier était enterré un véritable trésor numismatique datant du IIIe siècle de notre ère, comptant de plus de 4000 pièces. Il s'agit l'un des plus importants de Suisse. Les pièces de monnaie sont dans un excellent état de conservation, indiquent les services de l'archéologue cantonal argovien jeudi. Les inscriptions qu'elles portent sont encore très bien lisibles. Un expert a identifié les frappes de plusieurs empereurs romains allant d'Aurélien 270-275 à Maximien 286-305. Les pièces les plus récentes datent de 294. 1700 sous terre. Les archéologues pensent que leur propriétaire les a retirés de la circulation au fur et à mesure, peu après leur fabrication. Pour une raison qui reste mystérieuse, elle les a enterrés peu après 294 et n'est jamais revenue les chercher. Le trésor restait sous terre durant 1700 ans, jusqu'à juillet dernier, lorsque l'agriculteur a remarqué des pièces à l'entrée d'un terrier de trope. Une importante fouille est organisée qui permet de retrouver 4166 pièces de bronze pour un poids total de 15 kg. Elle présente un taux particulièrement élevé de 5% d'argent. Le trésor du Yukon sera exposé au musée فاندونيسيا دو بروك. لهنا النص بخلاصة أو بعجالة كيهضر بأن واحد السيد يلقى واحد الكنز روماني تكتشف في سويسرا. قالك شحال فاش لقى بزاف ديال الفلوس اللي كيف كتشوفوا هنا، بزاف ديال النقود، وكان داكشي مهم بالنسبة لسويسرا، وكان هادشي تقريبا في القرن الثالث.
ودارت محادثة بينه وبين الناس اللي كيحفروا الأراضي واللي تكون تحت الأرض، بحال كاين الناس كيجبدوا الكنز وداكشي. ولكن من بعد 1700 عام داكشي يعني هاد الفلوس هادوك بحال كانوا تحت الأرض، مخزونين تحت الأرض لمدة طويلة. ومن بعد اللي كان فيهم 4166 بياسة اللي كانت مختلفة، كل وحدة كيفاش دايرة، وكان داكشي كله كيوزن 15 كيلوغرام. وكانوا يعني زادوا في قيمة الفلوس بنسبة 5%، وكانوا كيهموا بزاف، واللي ولا واحد المتحف اللي كيهتم بهادشي ديال الفلوس. هادشي اللي كيهضر النص بخلاصة او بوجالة. ندوزو دابا لي كيستيون. Que raconte chaque texte? Quelles sont les histoires importantes? Pourquoi? Quels sont les textes qui relèvent de la rubrique faits divers? قالكم اشنو كيعاود كل نص، علاش كيحكي كل نص، وشنو هما الحكايات لي ديستوار اللي مهمين وعلاش، وشنو هما النصوص اللي كينتميو لفي ديفير. اوكي ندوزو لي كيستيون. ماشي كيستيون، لي ريبونس. شاك تكست راكونت، كل تكست شنو كيحكي. هنا راه كاين يعني شي حوايج كنكتبهم باشارات، عقلوا عليهم، بحال دابا واحد جوج التلف، هاد واحد جوج ثلاثة راه غير التكست هادو. ها هو السؤال. شاك تكست راكونت، كل نص اشنو كيعني. انا درت واحد باش نقول لكم انا النص اللي واش كيهضر. النص تاع هادو ماشي اسئله هادو، يعني يمشي شي واحد يتلف لي يترون يقول لك رونتيني ولا شي حاجه بحال هكا، سبحان الله. هنا شاك تكست راكونت، كل نص كيحكي. الاول كيحكي على الفالونج دو تين، تيار الجريدة ديال تين. والنص الثاني كيهضر على فدوى متعدد لا بوليس، فدوى شرطية يعني أصبحت شرطية ولا يعني هي شرطية. النص الثالث كيهضر على ان فابيلو تريزور رومان، واحد الكنز الروماني. ندوزو سؤال. قال لك لي زيستوار امبورطونت، الحكايات المهمين هنا اللي بانوا لي هما فدوى متعدد لا بوليس، انا فدوى اصبحت شرطية، ولا فالون دو تشيني هذا لينيار الجريدي تشيني. باسكو علاش؟ لحقت سون دي في ديفير، لحقت ممكن نجمع في ديفير احداث وقائع حقيقيه. ولي تكست كي غوليف دو لا روبريك في ديفير، والتكست اللي عندهم علاقه في ديفير هما الفدوى متعدد دو لا بوليس على فالونج دو تشيني. ممكن يكون حتى التكست الثالث، ولكن بانوا يجوج تقريبا. السؤال الثاني تيقول expliquez avec vos mots ce qu'on appelle un fait divers. اشرح بالكلمات ديالك شنو كنعنيو بالفي ديفير. ثانيا ان في ديفير، انا ما عرفتش، انا كيبان لي كتابه واضحه وكنكتب بشويه ونزيقن، وشي وحدين تقول لي في كومونتير انا ما كتابتك ما كتبانش ليا في الشاشه، ما واضحاش، ما عرفتش. يمكن انت خويا ولا اختي اللي عندك بيسي ناقص في الاضاءه ولا التليفون، لا ما كيبان لي كلشي واضح. انت كتشوف كاتب بشويه وكنتعطل باش كلشي يبان لي، وكاين شي وحدين داكشي ما مازال. بالنسبه لداك العام ديال باركور فرونسي، داك العام كنت كنزرب ولكن هاد العام هذا كنكتب بشويه، مفهمتش، كناخد بالمرض 4 الوراق حتى كياخدوا لي سيمانه ولا كاع اكثر. المهم ما علينا، ممكن يكون غير هذوك صحاب بلا بلا تقريب ما عندهم ما يدار. في ديفير، في ديفير est un récit réel raconté dans un journal. هنا عطينا واحد اختصار صغير اللي هو الفي ديفير، واحد الحكي حقيقي اللي كيتحكى في الجريدة dans un journal. ندوزو السؤال الثالث. Faites un tableau et classez dans ce tableau les noms des journaux marocains francophones d'après leur catégorie. اشنو قال لكم هنا؟ قال لكم نديروا واحد الجدول وغادي تكلاسيو الجرائد الفرنسيه المغربيه، يعني الجرائد كانوا كيكتبوا بالفرنسيه وكيعرضوا الاحداث ديالنا على حسب النوع ديالهم، حيت كاين جرائد الاسبوعيه وكاين جرائد الشهريه وكاين جرائد ديال العام مثلا، فهمتوني؟ هادو اللي كنعرف انا. دونك هذا السؤال انا جبته من الانترنت وقلبت على شي بعض الجرائد ولقيتهم هما. السؤال الثالث. كاين جورنو ماروكان فرانكوفون وكاتيجوري هو النوع. كاين واحد الجريدة سميت جريدة البيان، كتكون ابدومادير هي اسبوعية، يعني كل اسبوع، يعني جورنال البيان. كاين جريدة اوفي كتكون كوتيديان يوميا، اوفي هذه جريدة فرنسية. كاين جريدة اوجوردي لو ماروك كتكون حتى هي كوتيديان كيف قلت لكم هي يوميه، ابدومادير اسبوعيه. كاين
Le Canard Libre, Libère, hebdomadaire. Le Journal de Tanger, hebdomadaire. Libération, quotidien. ولو ماتان كوتيديان. وكاين ملايين وملايير وبلايين جرائد ميمكنش كلهم خديتي شي وحدين. هادو انواع الجرائد اللي كاينين، وكاينين اللي فيهم اسبوعيين وكاين اللي فيهم يوميا. صافي تقدر تكون شي كتدخل مره في الشهر ولا مره في العام، ما فراسيش ممكن، كلشي ممكن. هنا السؤال 4 قال لك comparez à vos coupures de journaux les textes ci-dessous qui relatent un fait divers. C'est les articles que vous avez découpés sont réellement des faits divers. هاد السؤال 4 ما عرفتوش، حيت بعض المرات كاين شي اسئله كنقصهم تفاديا باش ما نعطيكمش اخطاء. كنفضل نقص السؤال ما عرفتوش ولا نخرج لكم ويكون خطا، وتحفظ داك العام تحفظ هذاك السؤال كيفاش خرجتو، ولا يدخل لك واحد الخطا راسك ما يبغيش تحفظ. فهمتوني؟ كاين شي اسئله ما عرفتهمش غادي نقصهم بلا ما نكذب عليكم ولا نخربق عادي. بحال دابا السؤال 4 ها هو ما عرفتوش نقصتو، ما نجيش ندير لكم ماكشي التخربيقات باش نحفظ لكم شي خطا ولا شي معلومه ولا شي حاجه ما عرفتوش عادي نقصتو. صافي باش نتفاهموا. السؤال 5 قال لكم trouvez un fait divers sur internet et lisez-le à vos camarades. تمشيو لهادو اللي فاش يقول لكم الاسئله تلقى واحد في ديفير ولا واحد النص سيغ انترنت راه ساهل تمشي للانترنت وتشوف الموضوع. هنا عطيكم في ديفير كل مره شنو كيعطيوكم، يعني هاد في ديفير غتمشي للانترنت ودير جوجل في ديفير ويجيب لك بزاف، واختار اي موضوع وكتبو. ماشي شي حاجه، انا ديجا كنت كتبت واحد في ديفير في واحد التمرين قبل، واش ديتو درت لي كوبي كول باش ما نضيعش الوقت، درت لي كوبي كولي وحطيتو. بغا ينقل اللي بغا ينقل ينقل، اللي بغا يجبد شي حاجه من جوجل يجبد، ماشي مشكل. هادو مواضيع اختياريه هادو. Une femme s'appelait Nada dort calmement dans sa chambre car elle est épuisée à cause de son travail. Sans oublier son petit chat Nina qui se trouve dans le salon. Le 9 juin, à 9h30, la maison est en feu. Elle dort profondément quand le chat a entendu le bruit des gens crier. Elle a aperçu du feu. Elle est allée réveiller sa maîtresse pour la sauver. Enfin, elle a réussi à le faire. Et les pompiers sont venus et ils ont arrêté le feu. النص كيهضر بان واحد السيده كانت ساكنه في الدار وكانت سميتها ندى هي والمشيش ديالها ولا هي القطه ديالها. واحد نهار نعسات ما ناضش، وفي 9 بدات الدار كتحرق. هذيك المشات طلات مسرجم وهي تلقى بزاف ديال الناس، مشات كتفيق مولات الدار، واخيرا قدرت انها تفيق مولات الدار وتفي ديك العافيه بلا ما يوقع حتى شي مشكله. هادشي اش كيهضر النص. سادسا vous êtes journaliste، قال لك انت مثلا صحفي. choisissez un fait divers et présentez-le à la télévision. قال لك انت صحفي غتختار واحد في ديفير، قلنا في ديفير هم احداث ووقائع حقيقيه وتقدمهم في التلفازه. يا اما تجبد شي حاجه من عندك، يا اما تمشي لجوجل واليوتيوب ودير في ديفير كيف وريتكم ما تختار مواضيع. يا اما انا درت لكم سادسا كتساوي خامسا، يعني شنو انت غادي تفهم بان داكشي اللي كتبنا السؤال الخامس راه هو السؤال السادس. يا اما تعاود هادشي اللي كتبت لكم، ولا سير لحاج جوجل ويوتيوب راه عطا الله المواضيع باش نكونوا يعني، حيت انا غادي نضيع الوقت. علاش نوريك غادي نضيع الوقت؟ فهمتوني؟ كيف قلت لكم راه 80 في الخدمه كندير انا، و90% ولا ماشي 90 21 ولا 10 15 هذيك ديالكم. ديروا شويه البحث نتوما وقلبوا. يلا هنا سالينا هذا. دابا غادي ندوزو للصفحه المواليه. هاد 32 ما غاديش نديرها، طراتي جا درتها عاد رجعت للبروجي. 32 و 33 و 34 هادو كاملين دايرهم صافي. هادو راه كاينين في يوتيوب. 32 و 33 و 34 راه كاينين في يوتيوب. ندوزو للصفحه 35. قال لك écouter s'exprimer objectif raconter en faisant ressentir le comique d'une situation, jouer un rôle dans la dramatisation d'une histoire drôle. écouter raconter des histoires drôles يعني غادي نتصنت وغادي نحكي قصص drôle عجيبه يعني حمقى كتضحك. entraînement militaire تدريب عسكري. Les nouvelles recrues sont en file indienne dans l'avion à haute altitude. L'adjudant s'adresse à eux. Attention à mon signal. Sautez et vos parachutes s'ouvriront. Et si le parachute ne s'ouvre pas, demande l'un de inquiet. Pas de problème, vous allez au magasin
On vous en donnera un autre, répond l'officier d'un ton ferme. دونك النص علاش كيهضر النص اصلا؟ كيهضر قال لك واحد المجندين الجدد كانوا في واحد الطياره واحد الارتفاع عالي، وناض المساعد ديالهم ويخاطبهم، قال لهم اتونسيون ردوا البال، فاش نعطي الاشاره ديالي نقزوا وغادا تفتح المظله، وينقز واحد من دوك المجندين ويقول لي علي ما تفتحش المظله، ويجاوبوا الضابط ديالو قال لي ما تفتحاش غادي تهبط الارض، يعني من السما، شوفوا نتوما يعني من السما غادي يهبط بلا مظله حتى الارض ويمشي ويشريها من المكازان. بحال هكا يضحك عليه، فهمتوني؟ هذا ما كان. المهم بروبليم الوميت، النص الثاني كيهضر على مشكله ديال الاشتعال. قال لك ان فو مانيبيول اون بواط d'allumette, elle en frotte une, elle ne s'allume pas, elle en gratte une deuxième, toujours rien. Enfin, l'une d'elles s'enflamme, elle l'éteint, puis l'arrange soigneusement dans la boîte en disant encore une qui est bonne, je la garde. نص علاش كيهضر على واحد المجنون، ان فو، واحد الحمق مجنون، ان فو كيمسك واحد العلبه ديال الثقاب، العلوه واحد العلوه كيمسك واحد العلبه ديال الثقاب، يعني واحد العلوه واحد العلبه ديال هاد العلبه باش تدخل ليا صاحبي الراس، ما عرفتش علاش، واحد العلبه ديال بحال تنقول مثلا البريكي، ولا كتلقى واحد الباكيه باش كنشعلوا لوقيد الباكيه ديال لوقيد، كيشدها وكيقطعها. علاش؟ بس انا اني عند بالو ولا شدها وقطعها راه غادا تشعل. علاش كيهضر النص الاولى والثاني حتى واحد ما بغا تشعل، واحد الوقيته حدا هي تشعل ليه، هو يفرح شدها وشد داك الصندوق، هو يقول هادي احسن ليا من الاخرى غادي نحتفظ بها. انا ما عرفتش فهمتوا النص لا، ولكن كنشرح لكم داكشي اللي كيف، انا ما كنزيد حتى حاجه من راسي، داكشي اللي كاين في النص كنشرحو لكم. ندوزو للنص الثالث، اون مير برودونت، يعني واحد الام اللي منتبهه ولا راده البال. قال لك اوزو، حديقه الحيوانات، un jeune garçon passe son bras à travers les barreaux d'une cage et tente de tirer la queue du lion. Aussitôt la maman réagit. Attention, mon chéri, tu vas te faire gronder par le gardien. يعني حديقة الحيوانات، واحد الدري صغير خشى يدي بين هادوك القضبان ديال لاكاج، يعني فين لاكاج، يعني فين يسدو على السباع وعلى النمار ولا القرد، فهمتوني؟ خشى يدي تماك ويقيس هذاك الديل ديال السباع، وهي تقول ليه امو، قالت لي رد البال عزيزي، راه الكارديان الحارس غادي ينبئك، يعني عوض ما تقول ليه راه الا دار السباع راه غادي ياكلك يدك، قالت لي الكارديان غادي يغوت عليك، يعني الحارس ديال حديقه الحيوانات غادي يغوت عليك. هادشي اللي كيهضر النص الثالث. قال لكم لي بوتي récits نقرا النصوص سي دوسو، اي روليف بور شاكان لا بارتيكولاريتي كيفري، وندير كل وحده الخاصيه اللي خلاتنا نضحكوا. انا اصلا قلت لكم النص، يعني كل وحده اش كتضحك. ندوزو لنا لا بارتيكولاريتي qui fait rire du premier texte، الحاجه اللي ضحكتنا في النص الاول. Si le parachute ne s'ouvre pas, la recrue ne pourra pas aller au magasin puisqu'il sera mort. يعني الا نقز من الطياره الارض وما تفتحاش هذيك الباراشوت راه غادي يموت، ماشي غادي يهبط السيد من السماء الارض ويبقى يمشي يشري باراشوت جديد، غادي يموت. دونك فاش قالها ليه الضابط راه بحال استهزاء، بحال ضحك عليه، فهمتوني؟ النص الثاني قال لكم لا بارتيكولاريتي كي في غير دو دوزيام تيكست، الحاجه اللي كتضحك في النص الثاني انا دوك لي زاتيتود اي لي جيست دي فو، العادات والتقاليد ديال داك الحمق ديال داك المسطي، انا وكيبغي يشعل الوقيده وكيقطع هذيك الباكيه باش كتشعل ليه، هذا هو الفكر ديالو هو. لا بارتيكولاريتي كي في غير دو تروازيام تيكست، الحاجه اللي كتضحك في النص الثالث هي لا رياكسيون ستوبيد دو لا مامون، يعني ردة الفعل ديال الام المكلخه، هذيك الام المكلخه اللي جاله، اللي قالت ليه بان الا بقيتي كتخشي يديك وسط هذوك القضبان راه باش تقيس الديل ديال السبع راه غادي يجي الحارس يغوت عليك. ما قالتليش راه غادي يدور السبع ديالك اللي كيديك ولا النمر، قالت لي تجي الحارس ديال حديقه الحيوانات غادي يغوت عليك. اوديك وكان الحارس يغوت علينا راه لاباس، راه القضيه فيها السبع وما يدير. المهم ندوزو ثانيا، قال لكم اتونتور، دابا الدور ديالك. Raconte une histoire amusante et demande à tes camarades d'en faire autant. الدور ديالك
تعاود واحد القصه اون استوار اميزون، واحد القصه فكاهيه ولا زوينه كتضحك لصحابك. سي تي تروف لا لقيت بانك القصه كتضحك بزاف تقول علاش. انا كتبت شي حاجه نا راكونتي دي استوار drôles et amusantes، تسرد حكايات غريبه وممتعه. conversation entre une maîtresse et un élève، واحد المحادثه بين المعلمه والتلميذ ديالها. l'élève: madame, est-ce que je peux être puni pour quelque chose que je n'ai pas fait؟ قال لها واش نقدر نتعاقب الا ما درت شي حاجه، ويا لا ميتريس وهي تقول لي: mais bien sûr que non, on ne va pas te punir pour quelque chose que tu n'as pas. سمعتو؟ وهي لا ميتريس هي تقول لي، يعني الاستاذه قالت لي: مي بيان سور نو، من طبيعه الحال لا، ما يمكنش نعاقبوك على شي حاجه انت ما درتيهاش. ويجاوبها عاوتاني ليليف، انا خطيت هنا درت لونفون الدري يعني الطفل، هنا بغيت نقص ليليف مع الزربه. ليليف التلميذ ويقول لها: اي بيان ça va alors je n'ai pas fait mes devoirs hier. قال لي واكا مزيان انا راه ما درتش التمارين. فهمتوني؟ دونك هذه كتسموا هاد القصه اللي مضحكه، لان حيت وبالنسبه لي الا ما دارش التمارين راه غادي تعاقبوا. فهمتوني؟ يعني من قالت لي راه من طبيعه الحال الا ما درتيش التمارين راه الا ما درتيش شي حاجه ما درتيش علاش باش نعاقبك. هو فرح قال لي دابا مزيان، دابا تفهمنا معلماتي، دابا راه ما درتش التمارين بكل صراحه واني ما درتش تعاقبيني. فهمتوني؟ نمشيو للصفحه 36. صفحه 36 ها هي، هادو اللي قرينا دابا 35 ياك اخاي باش نعقل. صفحه 36 قال لكم écrire compléter une histoire en imaginant une fin amusante، تكمل واحد الحكايه ودير واحد النهايه ممتعه ولا مضحكه. écrire un court essai à partir de situations amusantes. imaginez la chute d'une histoire drôle. شنو هي لا شوت؟ لا شوت هي لا فان، هي النهايه، يعني تخيل واحد النهايه ديال واحد القصه مضحكه. هنا قالك tel est prêt qu'il croyait prendre. Samir vient d'assommer un canard avec une pierre lancée au bord d'une mare. Elle enlève ses chaussures, relève son pantalon et s'avance dans la mare pour aller chercher le canard. Soudain, l'eau lui monte à la poitrine et elle sent que ses pieds s'enfoncent dans quelque chose de mou et de tiède. النص قال لكم بان سامي ضرب واحد البط بحجره ويطيح هذاك البط في البركه ديال الماء، ينطيح في الماء كيف كتشوفوا النص. وناض سمير ويدخل ويحيد الصباط ديالو ويحيد حوايجو ومشى كيجري باش يجيب داك البطه. واحد الوقيته الماء بدا كيطلع لصدرو، يعني بحال بدا كيغرق، وحس بانه بدا كيعوم برجليه في واحد الماء اللي ناعم ودافئ. فهمتوني؟ دونك يعني هو من ضرب البطه ما قالش بانه غادي يدخل ويصل ليه الماء حتى لصدرو، قال بان غادي يدخل ولكن غادي يشد ديك البطه، ولكن من دخل لقى بان البطه اللي طاحت في البلاصه اللي غارقه. صافي بقى غادي حتى ما قدرش باقي يزيد، تلقى راسو في نفس البلاصه كيعوم. فهمتوني؟ هنا قال لكم ايماجيني فان اميزون، تخيلوا واحد النهايه ممتعه لهاد الغيسي هذا اللي هو هذا. دونك هنا درنا Samir se noie petit à petit. L'eau lui arrive. Maintenant on est. Soudain, un grand canard sort de l'eau et se dirige vers les vêtements de Samir. Elle les prend par son bec et se prépare à voler plus loin. Au secours, détachez-moi, s'il vous plaît, dit Samir au canard. Tel est pris qu'il croyait prendre. Crie le canard et s'éloigne dans l'air. Donc, هنا بغا يقولوا بان يعني سمير بدا كيكبر شويه بشويه والماء بدا كيجي توصل ليه النيفو. واحد الوقيته واحد البط كبير خرج ويمشي نيشان الحوايج ديال سمير، بحال بدا كياخدهم بالنيف ديالو وبغى يشفرهم ليه باش يهرب. هو يقول لي سمير ديطاشي موا، يعني طلق مني عافاك. قال سمير البط، يعني بحال البط كيحاول بحال يضربوا بالنيف ديالو الحوايج ولا شي حاجه بحال هكا. فهمتوني؟ دونك هو تخلع
وصدقت البط تا هو هرب، كثرت ما داك غوت الاخر هرب. ريزومي اون هيستوار دغول. هنا دابا نمشيو ريزومي تلخيص واحد الحكايه. لي زيستوار كو tu viens de lire، هادوك القصص اللي حنا قرينا قبل ديال القصص اللي قرينا. باش نتفكر، قرينا ديال شحال وقرينا بزاف، قالوا كنديروا ليهم التلخيص. دونك انا خديت القصه ديال شحال الا بقيتو عاقلين عليها. قال لكم un soir la mère de Shah et sa sœur vont à une fête. La mère de Shah a peur que les voleurs pourraient entrer dans la maison pendant leur absence. Elle demande à Shah de bien garder la porte de la maison, autrement dit de surveiller la maison. Shah veut obéir à sa mère, mais elle a très envie de participer à la fête. نمشي على الفيت، انا راه خطيت يعني شحال بغى يشارك في الحفله ديالو ماشي في الراس ديالو، انا راه خطيت مع الزربه. Elle démonte la porte et la transporte sur son dos jusqu'à la fête. Sacré Shah, tu es aussi fort que stupide. Donc مجحة وختو كانوا معروضين وكانت خايفة لا الدار تشفر ليها، وهي تقول لي رد البال للدار، يعني قابل الدار. السيد شنو دار؟ هو بغى يطيع مو ويتصنت لمو، ولكن للاسف السيد بالو مع الزردة اللي غادي يمشي والحفله وغادي يخشي في وجهه وغادي يتبرع. قال هو امي يخشي في وجهه ما يتبرع وانا ما ناكلش، انا نبقى حاضر الدار كيف زعما انا ماليش الله، فهمتوني؟ وش ديك الباب حيده ويسقى في ضرو ويمشي، وهي تقول لي امو اش هاد الكلاخ هذا؟ انا قلت لك رد الباب ماشي جيبها معك، يعني ترد البال للدار، فهمتوني؟ هذا ما كان ديجا قلت لكم القصه وديجا اشرحتها لكم. دابا غادي ندوزو للصفحه 39. هذه 36 هذه ما خرجتهاش حيت هذا غير اوتو ايفالياسيون، واحد الامتحان صغير، ولكن هاد اوتو ايفالياسيون راه كاين لتحت، لا لاحظتوا راه كاين لتحت، شفتوا لي ريبونس راه كاينين لتحت، يعني تبداو من هنا، ها واحد ها هو وانت غادي، ما باش نضيع فيه الوقت حيت ديجا خرجت الاولى كي قلت صافي. ندوزو دابا للسؤال الاخر. ندوزو دابا للصفحه 38. صفحه 38 كتهضر على identifier les composants d'un compte، نتعرف على الخصائص ديال الكونت، وديجاجي لو شيما نيجاتيف ديال الكونت، ونتعرفوا على الشيما نيجاتيف ديال الكونت، ريكونيتر لو كونت ميرفي. هذا واحد الكونت، وديجا قلت لكم كونت هو واحد القصه خياليه وخرافيه مش بحال في ديفير. غادي نقراوها نشرحوها. قال لكم موسى et la sorcière du château noir. Elle était une fois dans une contrée lointaine un jeune berger nommé Moussa. Ce berger était fort et courageux. Elle vivait modestement et demeurait dans une toute petite maison, dans toute petite maisonnette. Un jour, Moussa alla à la ville pour faire des achats, mais elle remarqua que tous les habitants avaient l'air tristes. Elle interrogea un menuisier qui lui dit que Badr, la fille du roi, avait été enlevée qu'on ne savait pas par qui. Elle lui dit aussi que le roi proposait une grande récompense à celui qui la retrouve. Moussa rentra à sa maisonnette et se mit à réfléchir. Elle décida de tenter de retrouver la princesse. Alors, elle sortit et partit à sa recherche. Elle parcourut des forêts, des champs, traversa des rivières, sans trouver aucune trace de la jeune princesse. Un jour, elle arriva devant une grande montagne. Elle escalada et se retrouva devant une caverne. Elle y pénétra et y vint un nain assis devant une table pleine de nourriture. Ce nain chantait: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Moussa commença à chanter à son tour en disant: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Le nain entendit la chanson de Moussa. Elle retrouva ainsi le sixième jour qu'elle lui manquait. عرفتي باش تكون كتصور وكتقرا النص كتشرح صعيبه الصراحه، كتبدا يديك ترعد واحد الوقيته.
Elle remercia chaleureusement Moussa et l'invita à partager son repas. Moussa raconta son histoire en un et celui-ci décida de l'aider. Elle lui donna une épée magique qui avait de multiples pouvoirs. Moussa remercia le nain et repartit vers son destin. Chaque fois qu'il sortait l'épée, celle-ci se tendit dans une direction. Moussa marcha longtemps en suivant les chemins que lui indiquait l'épée magique. Elle arriva devant un grand château à l'apparence effrayante. Elle était entièrement construite de pierres noires et paraissait abandonnée, tellement elle était sale et délabrée. On voyait partout des chauves-souris et des toiles d'araignées immenses et touffues obstruaient l'entrée. Dans ce château habitait Haïzaboun, la sorcière qui avait enlevé la princesse. Moussa voulut entrer et tuer la sorcière, mais un monstre défendait les lieux. Le monstre avait la tête d'un loup et le corps d'un cheval. Elle avait une langue pointue comme une épée et de grandes pattes avec des griffes acérées comme des poignards. Elle attaqua Moussa en poussant grandes pattes. Un cri terrible. Moussa sortit son épée et d'un coup coupa la queue du monstre. Celui-ci s'écroula, raide mort, car elle avait perdu la source de sa force. Moussa déchira les toiles d'araignée et pénétra dans le château, et finit par trouver la princesse, dans une pièce étroite et sombre. Elle portait des vêtements sales et usés. Moussa détacha ses liens et la fit sortir de la pièce. La princesse était d'une beauté magnifique. Elle avait des cheveux d'or et des yeux bleus. Ses joues étaient roses comme une fleur. C'est alors qu'apparut la sorcière. Elle lui dit: si le roi veut revoir sa fille, il faut qu'il me cède son trône. Ce n'est qu'à cette condition que je la libérerai. Moussa savait que c'était une condition impossible à réaliser. Elle décida de mener le combat contre la sorcière. Celui-ci se transforma alors en une grande et hideuse chauve-souris se mit à tourner autour de lui pour le mordre. Mais Moussa tira son épée et d'un grand coup lui trancha la tête. Elle avait réussi à délivrer la princesse. Sur la route du retour, Moussa et la princesse furent acclamés par la population. Au palais, le roi leur fit un chaleureux accueil, ordonna qu'on organise une grande fête en leur honneur. Il dit à Moussa qu'il voulait marier sa fille à un homme comme lui, courageux, capable de la protéger. Moussa accepta avec empressement et vécut heureux aux côtés de la belle princesse. يعني نشرح لكم القصة، ولكن القصة اللي كانوا كيعاودونا جدودنا كان ياما كان واحد نهار واحد السيد مشى وسمع شي خبار بان واحد الملكة ولا واحد الاميرة اختطفات ثلاث ودرات وبدا تيقلب عليها الدار مع الوحوش والدار بنا وردها وفي الاخير كانت نهاية زوينة انه تزوج. هادشي اللي كاين هنا. المهم نكملوا. قال لكم موسى والساحرة ديال القصر الاسود. قال كان ياما كان واحد النهار ناض واحد انجون بيرجي واحد السيد اللي سميتو موسى، كان قوي وشجاع وكان كيسكن في واحد الدار صغيره. واحد النهار موسى كان غادي للمدينه باش يتقدى ويلاحظ بان كاع السكان ديال ديك المدينه كلهم مقلقين ويسول واحد السيد قال لي شنو واقع. قال لي بدر بنت لغوا يعني بنت الملك. هاد البنت الملك سميتها بدر ماشي بدر الدري، سميتها بدر افيتيتي اون لوفي تخطفات وما عرفوش من طرف من. هو يقول ليه ولكن راه الملك اللي هو با اقترح اللي لقى غادي يعطي واحد الجائزة كبيرة. موسى بدا كيفكر كيفاش غادي يلقى ديك الاميرة. هو ينوض ومشى بدا كيخرج تقلب في الغابات في الطرق في بزاف ديال البلايص في الوديان، ما لقى والو، ما لقى حتى شي اثار ديال ديك البنت ديال ديك الاميرة. واحد النهار ويتلاقى مع واحد واحد الشخص هنايا تلاقى مع واحد الشخص في واحد الجبل كبير. لا واحد النهار وصل واحد الجبل كبير ويطلع ويلقى واحد المغاره تماك ويدخلها ويلقى واحد السيد كيغني جالس فوق واحد الطبله كياكل عامره ما كانش بقى تيقول الاثنين ثلاثة أربعة خميس الجمعة السبت.
موسى بدا كيعاود من موراه، بدا كيغني وبدا تيقول موسى تا هو الاثنين ثلاث الاربع خميس الجمعة السبت الحد. معني وجودي لا غنى مورا موسى وغنى تل السبت. هذاك السيد سمع ان موسى كيغني وتفكر بان الكلمة السادسة هي اللي نساها. دونك كاين الاثنين ثلاث الاربع خميس الجمعة، السيد كان كيغني من الاثنين تل الجمعة ونسى الكلمة السادسة هي السبت، فجا موسى غنى ويقول ليه كاين السبت. ياك ما عرفتش تكون فهمتوني ولا لا، حيت يمكن ما عرفتش نشرح هادشي. المهم هذاك السيد شكر موسى بزاف ويعطي واحد تقسم مع الماكله ديالو ويعطي واحد العصا، ما هذاك ماشي عصا، هذاك السيف، عطاه واحد السيف. قال لي السيف غادي ينفعك في اي حاجه. من بعد شد موسى داك السيف ومشى بقى غادي تيقلب على البلاصه فين اللي تخطفات فيها الاميره. المهم بدا كيتمشى واحد المده، مره فاش كيجبد السيف هذاك السيف كيوريه الطريق فين كاينه هاديك. المهم بقى كيتمشى ويوصل واحد القصر اللي كبير. هذا موسى وصل واحد القصر اللي كبير وما يبانوا لي تما كالرتيلات وبزاف ديال الحوايج، وتا تيقول غادي يرجع وتيقول لا غادي يدخل. واحد الوقيته هو يشوف طبات كبار وشاف رتيلات وبزاف ديال الحوايج. وهذاك القصر ساكن فيه حيزابون، شي واحد سميتو حيزابون، تماك فين الساحرة خطفات هذيك الأميرة. وهذاك الوحش اللي كان حاضي الساحرة كان هو من اللي قدام كيبان بحال شي، نجي نشوف، كان عنده واحد الراس يعني بحال ديال الديب، الراس ديال الديب كيف كتشوفوا في ليماج. شكون هذا اللي عنده راس ديال الديب؟ هذاك اللي كيحاضي القصر ديال الساحرة، فهمتوني؟ اللي راس ديال الديب وكان عنده النص الثاني من العود، وكان عنده واحد الديل كبير وكيضارب بيه وعنده واحد المخالب في رجليه. المهم موسى بدا كيضارب معاه ويشد موسى ويقطع ليه الديل ديالو ديال داك هكا ويموت. من بعد موسى قطع فين كاين هادوك الرجيلات ويدخل للقصر ويلقات واحد الاميره جالسه في واحد الغرفه مظلمه وما فيهاش الضوء ولابسه حوايج مسخين وخايبين، ولكن هي زوينه بزاف غايه في الجمال هذيك الاميره. ويشنو ويخرج معاه شي، تخرج ليه الساحره قالت لي شوف، قالت لي انا غادي نرد البنت للملك بشرط انه يعطيني القصر ديالو اللي جالس فيه، يعطيه لي انا. موسى هو يعرف بان هاد الحلم هادي صعيب، يعني ما يمكنش هو يجي ويعطيها المكانه ديالو عظم، فهمتوني؟ اشنو دار؟ بقى كيضارب معاه واحد الوقت يتحول لطبه كبيره باش انك تحاول تعضو. شد هو السيف ديالو ويقطع لي راسها لديك الساحره ويربحها. موسى ويرجع هو والاميره لقصر الملك، والملك فرح بيه بزاف لان قد ليه بنته وعطاه مكافاه كبيره وتهلا فيه وزوجو بنته، وقال لي انت هو الراجل اللي تستاهل، حد شجاع وقوي. هذا ما كان. وراكم كتعرفوا جدنا شحال كيبداو كيعاودوا الحكايه وتقولوا لك ايوا دازت خبرتنا من الواد يعني غادي يكملوها لك من غدا. هادشي اللي كاين هنا، فهمتوني؟ دابا ندوزو لي كيستيون. D'après le titre du texte et l'illustration, de quel genre de récit s'agit-il? قالك من خلال العنوان ديال النص اش من دو كيل جونغ دو ريسي ساجيتي، اش من نوع ديال الحكي اللي كيميل ليه هاد النص هذا، اللي كيعاود عليه هاد النص هذا. المهم السؤال الاول تيقول لكم اي ساجي دان كونت، اللي كيعبر على واحد الكونت، واحد الحكايه. السؤال الثاني لو بي دوريجين دو سو ريسي، قال لك هنا السؤال الثاني قال لكم كيلي لو بيي دوريجين، شنو هو البلد الاصلي ديال هذا النص هذا، يعني هذا النص هذا بحال فين تحكى ولا فين كيعاودوا عليه. هنا الا لاحظتوا جينا حتى النص ديال الاخر وكاينه مكتوبه كازابلانكا هي الدار البيضاء. هنا داكشي قال لك الدوله ديال هذا النص هذا اللي هي لو ماروك. قال لك لو بيي دوريجين دو سو ريسي اي لو ماروك. جو ديفلوب. Quels sont les personnages de ce récit؟ شكون هما الشخصيات ديال هاد السرد هذا ديال هاد النص هذا؟
où est se déroule l'histoire. أين ومتى وقعت هذه الحكاية. غالب لي زانفورماسيون دوني سي لي بيرسوناج نجبد الأماكن يعني المعلومات اللي متعلقة بالأماكن والشخصيات. كو فولي فيغ لو بيرجي، شنو دار هذاك البيرجي وعلاش. انا ماشي البيرجي اللي هو الكلب، حيت كاين واحد النوع ديال الكلاب تقول مبيرجي، ماشي غلط. هنا راه البيرجي كنهضروا على موسى بحال ما عرفت شنو نقول لكم. يعني شنو دار. كاين اوبستاكل اتي لي رونكونتر، شنو هما العوائق اللي لقى موسى وشكون اللي ساعدو باش يربح. كومون سو تيرمين لو ريسي، كيفاش تسال هاد الريسي وتكملنا هاد الطابلو هذا الشيء كله انا مخرجو هو. انا من لقيت ولفت كنقرا لكم الاسئله عاد كنجيب لكم نص باش ما نبقاش ندوز من لي بيرسوناج دو سو تيكست سون. كاين موسى شخصيه النص، كاين موسى وكاين لو غوا، كاين لو نا، كاين بدر اللي هي ديك البنت، وكاين مونستخ اي لو منوي. مونستخ هو الغول اي لو منوي. شنو عاوتاني وكاين صافي هادشي اللي كاين. صافي هادو هما البيرسوناج ديال النص. السؤال الثاني كيقول l'histoire se déroule dans une conte lointaine. الحكاية كتحكى في واحد البلاصة بعيدة dans un époque ancien، اللي في واحد الجيل قديم بزاف. dans un époque ancien. السؤال التالي قال لك لي زانفورماسيون سي البيرسوناج، المعلومات على الشخصيات. بحال مثلا موسى ان جون بيرجي فور اللي كان قوي كوراج شجاع كيفيه موديستومون دون زين ميزونيت كان كيعيش في واحد الدار صغيره. بدر اللي هي لا في دو بنت الملك كي ايتي اونلوفي اون نو سي با بار كي اللي تخطفات ما عرفناش باش شنو وقع لهم. البورت دي فيتمون صال كانوا عندها حوايج مسخين ومستعملين. الي تري بيل كان زوينه بزاف. الا دي شيفو دور كان عندها الشعر مدب. دي زيو بلو عينها زرقين اي دي جو غوز. أنا سلوي كي شونت هذاك اللي كان كيغني. ان مونستر الغول اون تيت دو لو اللي كان عنده الراس ديال الديب والجسد ديال العود الشوفال، وكان عنده رجليه كبار دو غراند بات و افيك دي غريف اكسيري اون كو اللي بواحد المخالب وبواحد الديل. اون سورسيير ساحره كوم اون شوفغ سوا اللي كان دايره بحال شي طوبه بحال شي فاره تقريبا. ودابا الاماكن باش نوصفوا الاماكن صراحه الاماكن ما عطوش شي وصف كتير. يلا الشاطو اللي داروا من نوار دايرينا الاماكن اللي يهضرون في النص دون زين كونتر لوانتين اون فيل دي فوري الغابات دي ريفيير الوديان دي شون من الحدائق اون غران مونطان هو الجبل الكبير اون كافيرن هي المغاره ان شاطو افخايون واحد القصر ان بالي تا هو قصر تقريبا. صافي هادشي المعلومات اللي خاصين بالشخصيات وبالاماكن. دابا ندوزو للسؤال الاخر. ديجا طرحنا السؤال هذا. السؤال الرابع تيقول لو بيرجي يعني هذاك لو بيرجي موسى شنو كان بغى يدير وعلاش. لو بيرجي فولي تروفي لا برانسيس بغى يلقى الاميره بور غاني اون غروند ريكومبونس باش يربح واحد الجائزه كبيره. السؤال الخامس تيقول لك elle rencontre les obstacles. والصراحة لقى جوج عوائق. شنو هما اللي هما لو مونستر اي لا سورسيير يعني الغول والساحرة. هادو كانوا بالنسبة لي جوج العوائق. وشكون اللي عاونوه هو هذاك لونا اللي لقى في واحد الجبل الفوق في واحد الغار كيغني وكياكل. هو اللي فاش هذاك لونا هذاك الشخص كان تيقول 2 3 4 خميس الجمعه وجا مساوي يقول لي 2 3 4 خميس الجمعه السبت. فاش كملي نهار السادس اللي ديما كاين الساعه عطاه جائزه اللي هو داك السيف اللي نقدو. دونك سي لونا كي لا ايدي اون لوي اوفير اون غروند ماجيك. السؤال السادس لو ريسي سو تيرمين افيك لو بون. كيفاش سالا داك الحكي سالا بواحد سو تيرمين افيك لو بون بواحد السعاده باسكو لو بيرجي لحقش على داك البيرجي نقد الاميره وتزوج بها اي لا ايبوزي. دونك حتى انا غادي نكون ساليت واخا انا راه باقي بامكاني نزيد ولكن ما باش نطول في الفيديو حيت تقريبا وصلت فيه 45 دقيقه 55 دقيقه ما باش نطول اكثر.
هذا ما كان. يلا القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش بارطاجيو لاشين بزاف مع صحابكم مع لي زامي. شكرا للتلاميذ والتلميذات اللي كانوا كيتابعوني، وشكرا بزاف لشي بعض الميكروبين والميكروبات، شي بعض البراش البعالك والبعلوكات اللي كيسبوه كيعايروا كيستافدوا كيسبوا لا انت استاذ فاشل، انت ما كتعرفش، انت مكلخ، اسيد الاخر احسن منك. شكرا لكم بزاف. دوك المكلخين البعالك ماشي كلشي، مره كيطلعوا على 5 كومونتير 3 ديال واحد اللي بعالك واحد البروشات البرايش. الله يهديهم، هذا ما نقولوا الله يهديهم. وراه نتحداكم تجيبوا لي شي واحد كيشرح هذا الشيء وكيعطيكم وقت بحال والله ما تلقاو بالله. يلا شكرا، والقاكم في فيديو جديد ان شاء الله.